السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم أحبتي في وصفة جديدة من الوصفات الناجحة والمجربة. علاج السعال، الكحة وآلام الصدر، ضيق التنفس، آلام الرأس والحمى بطريقة صحية وآمنة. طرد البلغم وتنظيف الجهاز التنفسي والصدر بطريقة صحية وآمنة وبدون أضرار جانبية. وصفة تقليدية 100% وطبيعية تخلصكم من جميع هذه الأعراض، فقط يتطلب منكم استعمالها بالطريقة الصحيحة. دائما أحبتي، قبل أن نشرع في الوصفة أتمنى منكم جميعا الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بالنسبة للمكونات نحتاج أحبتي إلى اللفت، ويعد أحبتي هذا المكون من أروع المكونات سبحان الله التي تعمل على علاج الكحة سواء الممتلئة أو الفارغة للصغار والكبار، علاج السعال، نزلات البرد، تنظيف الجهاز التنفسي من البلغم وكذلك من الفيروسات. الوصفة للصغار والكبار بطريقة صحية وآمنة. كما شاهدتم معي نقوم أحبتي بإزالة القطعة العليا من اللفت، ثم القيام بإفراغها من الداخل بواسطة سكين أو ملعقة. وهذه الوصفة أحبتي هي من الوصفات المجربة والتقليدية والناجحة. تحضير سيرو اللفت بطريقة صحية وآمنة، وبعد إفراغها من الداخل نقوم بإزالة هذه القطعة من الخلف، ثم سوف نمر أحبتي إلى إضافة باقي المكونات. وأول مكون أساسي وضروري في الوصفة وهو الثوم الأحمر. ويعد أحبتي الثوم مهم جدا في تنظيف الجهاز التنفسي ورفع المناعة لاحتوائه على نسبة عالية من مضادات الأكسدة، كما وأنه يعمل على تخليصكم من انتشار العدوى، وكذلك علاج جذري وطبيعي 100% للكحة والسعال ونزلات البرد. نحتاج فقط إلى حبة واحدة من الثوم، نقوم بإزالة القشرة الخارجية والقيام بتقطيعها إلى 3 قطع متساوية. دائما أحبتي أطيل عليكم في الشرح فقط من أجل أن يسهل عليكم تحضير الوصفة، وخصوصا أحبتي مثل هذه الوصفات الطبيعية فهي تتطلب الشرح وتوجد دائما الفائدة في بعض التفاصيل الصغيرة. بعد القيام بتقطيع الثوم إلى 3 قطع نقوم بإضافتها وإدخالها إلى اللفت. والآن سوف نمر إلى المكون الأخير وهو السكر الأبيض. بإمكانكم أحبتي استعمال السكر الأبيض أو استعمال العسل الطبيعي أو عسل النحل الحر، دائما على حسب المتوفر لديكم. وأنا تعمدت استعمال السكر من أجل أن يسهل على الجميع تحضير الوصفة لأن لديهم نفس المفعول. كما شاهدتم معي نقوم بالضغط جيدا على السكر وملء حبة اللفت بالكامل. يعني وصفة ممتازة جدا مجربة والنتيجة تظهر من أول استعمال. حتى ولو كنتم تعانون من الربو من الحساسية فهي وصفة من المجربات الناجحة والمضمونة. بعد ذلك نقوم بإغلاقها ووضعها سواء في كأس أو كذلك في وعاء والاحتفاظ بها ليلة كاملة. وفي الصباح سوف يصبح لديكم سيرو طبيعي، وكذلك في الوعاء سوف تجدون القليل من السائل المقطر من اللفت. وصفة سهلة جدا، أنصحكم أحبتي باستعمالها من القلب الخالص لأنها وصفة مجربة ناجحة ومضمونة وتعطيكم نتائج مبهرة من أول استعمال. والآن نمر إلى الوصفة الثانية والرائعة جدا. دائما أحبتي نقوم بأخذ محتوى اللفت الذي قمنا بإزالته من اللفتة أو اللب الداخلي لللفت ووضعه في كأس،
بعد ذلك سوف نمر إلى إضافة باقي المكونات، وكذلك هذه الوصفة الثانية فهي من الوصفات المجربة والناجحة 100%. نقوم بأخذ حوالي 7 حبات من القرنفل، فهي كافية. ولا يخفاكم أحبتي مدى الفوائد التي يحتوي عليها القرنفل، خصوصا في قتل الفيروسات والحماية من الزكام، السعال، نزلات البرد، الحرارة أو ارتفاع الحرارة، آلام الرأس والصدر بطريقة صحية وآمنة. والليمون أحبتي فهو مهم جدا في رفع المناعة وكذلك في نجاح الوصفة. نقوم بأخذ حوالي قطعة من الليمون والقيام بعصرها حوالي من ملعقة إلى ملعقتين من عصير الليمون. بعد ذلك أحبتي سوف نقوم بإضافة الماء الساخن إلى درجة الغليان. دائما أحبتي قوموا بتحضير الوصفة بالطريقة التي أعطيها لكم، فهي وصفة ممتازة جدا، ناجحة ومضمونة، وكما وأن مفعولها قوي جدا سواء في رفع المناعة أو تخليصكم من جميع أعراض الزكام، السعال ونزلات البرد. أما بالنسبة من أجل التحلية فبإمكانكم إضافة العسل أو الاستغناء عنه، فلكم كامل الاختيار. أما بالنسبة لي أحبتي سوف أقوم بإضافة القليل من العسل الطبيعي أو عسل النحل الحر، وبذلك تصبح الوصفة جاهزة للاستعمال. تؤخذ أحبتي هذه الوصفة الثانية بالليل لمدة 7 أيام، وحاولوا ما أمكن عند القيام بشربها تجنب التعرض للبرد أو للحرارة مع ارتداء ملابس ساخنة، وحاولوا ما أمكن التعرق من أجل استخراج وإخراج جميع السموم. أما بالنسبة لوصفة اللفت أحبتي ففي الصباح فهي تصبح بهذا الشكل. تقومون بشرب هذا السيروب بالكامل على الريق قبل الإفطار، وصدقوني أحبتي أن نتائجها مبهرة ورائعة، سواء للكبار للصغار للحوامل للمرضعات، فهي مفيدة جدا وصحية. كانت أحبتي هذه وصفاتي لكم لليوم، أتمنى من الله أن تنال إعجابكم ورضاكم. كالعادة لا تتهاونوا في تحضيرها ومشاركتها مع كل من هو في حاجة إليها، فكما أقولها لكم دائما الدال على الخير كفاعله، وفي غدائنا يوجد دواؤنا بإذن الله. دمتم في حفظ الله ورعايته، وإلى وصفات أخرى ناجحة ومجربة.